ال e-commerce في l'Afrique الاخوان خدامه، ماشي ما خداماش، وفيها فلوس. الاشكال اللي كاين هو كاين شوية ديال ال retour ياك، وكاينه واحد شوية ديال عدم المصداقيه. فيها فلوس، ماشي ما فيهاش فلوس، ولكن هنا ضروري خصك تتعامل مع شركة livraison مزيان. هنا ضروري خصك تتعامل مع شركة livraison، حيت ما يمكنش تخدم ال e-commerce في l'Afrique وما يكونوش عندك شركة livraison. هنا ما عادش تتعامل بالمدن، مثلا Côte d'Ivoire، مثلا مالي، النيجر، الى اخره من البلدان كيدخلوا فيهم الناس فلوس. كاين مغاربة شخصيا خدامين تما في l'Afrique. الاشكال اللي كاين هو البيع شوية ماشي بحال الخليج، ماشي بحال المغرب، وكذلك كاين شوية ديال ال retour، d'accord. وحتى ما تنساش حتى القدرة الشرائية ديال الناس l'Afrique ماشي القدرة الشرائية ديال الناس الخليج و l'Europe، وحتى المغرب راه شوية طالع عليهم. فهمتي؟ مثلا South Africa مثلا راه خدام فيها ال e-commerce مزيان، ولكن خصك تعرف كيفاش تخدم فيها وتعرف كيفاش، باختصار الاخوان ماشي زعما تعرف نفس الطريقة اللي خدام بها في المغرب كنخدموا بها تما. الاشكال اللي كاين شنو هو؟ اول حاجة اللي كاينه شنو هي؟ انك خصك تصبر فيهم، d'accord، وخصك فلوس صحيحه. يعني كاين شي واحد غيجي عيفيق يقول لك انا نخدم في l'Afrique. انا ما كنهضرش الاخوان على ال COD Network، ما كنهضرش على ال affiliate، انا كنهضر على ال e-commerce direct. كنهضر على انك déplacer لتما وتفتح business ديالك تما وتجيب السلعة لتما وتليفريها تما وتخلص تما. هادشي اللي كنهضر عليه. خصك راس المال صحيح، d'accord. انا ما كنهضرش على ال affiliate marketing. ال affiliate marketing الاخوان ما فيه شي فلوس بزاف، باش نكونوا واقعيين. فلوس كاينه في البيع والشراء، اما في l'affiliate ما كايناش الفلوس، باش نكونوا واقعيين الاخوان. مزيان، هذا بالنسبة.